السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم وكل سنة وأنتم طيبين بمناسبة عودة العام الدراسي من جديد. فكل واحد بيجهز لمدرسته وكل واحد بيجهز للكلية بتاعته، وهنبدأ الصحيان بدري من جديد. لكن قبل ما نرجع للكلية تعالوا ناخد حلقة سريعة لطيفة النهاردة. حلقة النهاردة هتكون عن الكحة. والكحة عندي في منها نوعين، إما الدراي كف أو البرودكتيف كف، اللي هي الكحة الناشفة والكحة ببلغم. حلقة النهاردة هنتكلم في جزء بسيط عن الكحة الناشفة وازاي نتعامل معها، وكمان هنخصصها زيادة فهتكون نتكلم عن الكحة الموجودة في الأطفال والرضع. لكن في الأول تعالوا نعرف ايه هي مسببات الكحة. الكحة عندي ايه هي الحاجات اللي بتخلي الشخص يجيله كحة. الكحة عندي بتحصل بسبب حاجة من ثلاثة. الحاجة الأولى معايا المعروفة باسم البوست فايرال كف. حضرتك بعد ما بتخلص دور البرد بتاعك والإنفلونزا بخير وبتنتهي من مناديلك والرشح والدنيا دي كلها، بعد ما بتخلص وبتخف بتلاقي فيه شوية كحة قاعدين معاك بعد انتهاء دور البرد. شوية الكحة دول هم المعروفين باسم البوست فايرال كف. الحاجة التانية معايا وهي الكحة اللي بتحصل كأثر وعرض جانبي لبعض الأدوية، خاصة الACE inhibitors دراج، ودي مجموعة من الأدوية اللي بتعالج الضغط. زي مثلا عندي في السوق من أشهر الحاجات الكابوتين اللي هو المادة الفعالة بتاعته الكابوتريل. آخر حاجة معايا وهو ما يعرف باسم الجيرد ديزيز، وهي الجاسترو اسوفيجال ريفلكس ديزيز. والحالة دي بتحصل الكحة فيها بسبب الاريتيشن اللي بيحصل بسبب الأسيد اللي راجع من المعدة وطالع ناحية المريء. كده احنا عرفنا الكيسز اللي بتحصل فيها الكف، فتعالوا نعرف ازاي نعالجها. مضادات الكحة تعرف باسم الانتيتوسيف. الانتيتوسيف عندي الميكانيزم بتاع الشغل بتاعها واحد من اتنين. اول حاجة عندي السنترال انتيتوسيف، ودي حاجات بتشتغل سنترال مركزية. الحاجة التانية معايا وهي البريفرال انتيتوسيف. تعالوا نشوف كل واحد فيهم. السنترال انتيتوسيف عندي بتشتغل عن طريق انها بتعمل ديبريشن للكف سنتر الموجود في البرين. في البرين بتاعي مركز مسؤول عن الكحه، فالادويه دي بتوصل للمركز ده وبتعمل له ديبريشن وتهديه وتوقفه عشان تهدي من الكحه، او انها بتعمل انكريز للثريشولد بتاع الكف. من اهم الامثله عندي للسنترال انتيتوسيف اول حاجه معايا واقوى حاجه وهي المورفين، ودي بيحصل لها ادمان بصوره شديده جدا، عشان كده بتلاقيها مش موجوده في ادويه، ولو موجوده في ادويه فالادويه دي بتبقى محظوره وممنوع انها تتباع، بتبقى موجود في بعض الاماكن فقط. تاني حاجة معايا وهي مادة الكودايين. مادة الكودايين بيحصل لها إدمان لكن بطريقة أقل من اللي بتحصل في المورفين، وعلشان كده برضو انتشار المادة دي في أدوية الكحة بيكون نادر جدا. آخر مادة معايا وهي مادة الديكستروميثروفان، وهي مادة نون أدكتيف، يعني ما بيحصلش منها إدمان، لكن احنا كشعب مصر الحمد لله حولناها من نون ادكتيف لماده ادكتيف، وهي ماده بتكون موجوده في اشهر ادويه الكحه حاليا في السوق المصري اللي كله يعرفها سواء صيدلي او غير صيدلي، زي التوسكان والتوسوفان ان. تلاقي الشخص دخلك وكانوا بيدوروا عليها بشق الانفس الفتره اللي فاتت لانها كانت مسحوبه ودخلت جدول، فبمجرد ما رجع التاني بتلاقي الشخص سحب منك ازازه التوسكان او التوسوفان ان وهو واقف راح رفع بلع نصها في لحظه. طبعا دي حاجة غلط جدا، لان المفروض في جرعة محددة بتتاخد، لكن انها اتحولت لحاجة ادكتيف فخلاص الشخص ما بيجيش يرتاح غير لما بيشرب نص الجزازة، او ممكن في بعض الناس بترفع الجزازة كلها مرة واحدة. ندخل على الحالة التانية معايا وهي البريفرال انتيتوسيف، ودي حاجات مش موجودة بكثرة لانها بتشتغل بصورة بريفرال مش سنترال، فبيكون تأثيرها اقل من السنترال. اشهر المواد الموجودة عندي البنزونيتيت، والجرعة بتاعتها بتكون من 100 ل 200 مللي جرام، بتتاخد عن طريق الفم 3 مرات في اليوم. ومن أشهر الأمثلة الموجودة في السوق المصري المادة الفعالة بتاعتها البنزونيتيت هي البرونكو فري كبسول. طيب دخلك شخص الصيدلية أو شخص عندك في البيت بيشتكي من كحة وعاوز علاج للكحة. في كام سؤال مهمين جدا لازم تسألهم الأول قبل ما تبدأ توصف له العلاج، وهما العمر، وهل الكحة دي ناشفة ولا ببلغم. مع بعض هنتكلم زي ما قلنا ان احنا هنتكلم عن الكحة الناشفة في البيبيز والاطفال لحد سن 2 سنين. الادوية عندي بتتقسم كذا حاجة، لكن فيما يخص الرضع فاحنا افضل حاجة واسهل حاجة نديها للرضع هتكون عن طريق الدروبس اللي هتتاخد عن طريق الفم، لان الطفل الرضيع ولا هتقدر تديله حاجة سيرب او تابلت، فافضل حاجة واسهل حاجة بتكون عن طريق الدروبس. الدروبس عندي بتتقسم لحاجتين، اما حاجه كيميكال ودي بتكون قليله خالص في السوق، بيكون ليها بعض الاثار الجانبيه فما تنفعش مع الرضع، والحاجات الهيربال.
اللي هي بتكون من مصدر طبيعي. من الامثله على الادويه الكيميكال الموجوده عندي في السوق حاجه زي الساين كود دروبس، ودي الجرعه بتاعتها بتكون 10 نقط 3 مرات في اليوم، ودي بنستخدمها في حاله الاطفال اللي بيكونوا اكبر من شهرين فقط. يعني لو جالك حد شهر او شهر ونص مش هينفع تستخدم معاها الساين كود، وهنستخدم معاها حاجه من الحاجات الهربال. نبدا بقى نتكلم مع بعض عن الحاجات الهربال. الحاجات الهربال بريبريشنز عندي دي حاجات آمنة جدا للأطفال والرضع، لأنها بتكون عبارة عن أعشاب طبيعية، وبما إنها أعشاب طبيعية أو هربال فما بيكونش مكتوب عليها إنها مضاد للكحة أو أدوية كحة، بيكون مكتوب عليها دايتري سبلمنت أو مكمل غذائي. وهنا هتقابلك المشكلة إن في ناس كتيرة بمجرد ما تطلع لها الدواء ده يقول لك إزاي ده مش دواء كحة، ده مكمل غذائي. فحضرتك لازم تفهمه إنها من مادة طبيعية عشان ما هيكونش ليها آثار جانبية على الطفل او الرضيع، عشان كده مكتوب عليها مكمل غذائي مش مكتوب انتي توسيد. تعالوا نبدا مع بعض في الهربال بريبريشن نشوف الدروبس بريبريشنز منها. واشهر حاجه موجوده عندي في السوق اللي هي ميني جوافه دروبس، والجرعه بتاعتها بتكون 4 إلى 8 نقط، تستخدم 3 مرات في اليوم الواحد، ودي الشكل بتاعها. وفي منها اللي هو جوافه بتكون في صوره شراب، لكن دي عشان دروبس وللأطفال الأصغر فاسمها ميني جوافة. تاني حاجة معايا نتكلم عن السيرب بريبريشن. من أشهر الحاجات الموجودة في السوق عندي من السيرب بريبريشنز من الحاجات الهيربال عندي زي السنة دراي سيرب والألفيولين سيرب. والألفيولين كلنا عارفين إن في ألفيولين عادي والألفيولين بي. الجرعات بتاعتهم بتكون عبارة عن 2.5 سنتي، اللي هي معلقة صغيرة نستخدمها 3 مرات في اليوم. طيب حضرتك تعالوا مع بعض نعرف ايه هو الفرق بين الالفيولين العادي والالفيولين بي. وزي ما انتم شايفين دايتري سبلمنت مش مكتوب انتي توسيد. الالفيولين العادي عندي ده بنستخدمه في حالات الدراي كف. جالك حد بيقول لك طفل صغير بيعاني من كحة ناشفة مفيش بلغم، فتطلع له الالفيولين. لو جالك قال لك ان عندي طفل بيعاني من كحة ببلغم فهتديله الالفيولين بي عشان بيستخدم في حالات البرودكتيف كف. لكن ملحوظة كده، الاتنين عندي ينفع نستخدمهم للكحة سواء الناشفة او اللي ببلغم، عشان الاتنين بيحتووا على نفس المواد الفعالة باختلاف مادة واحدة بس بين كل واحد والتاني. والمواد الفعالة الموجودة في الالفيولين والالفيولين بي باختلاف التركيزات بتاعتهم كلها بتعمل على تهدئة الكحة وطرد البلغم. لكن هنلاقي مثلا الحاجات المسؤولة عن طرد البلغم في الالفيولين العادي بتكون اقل من الموجودة في الالفيولين بي، وهكذا. وده القائمة بتاعت المكونات بتاعت الالفيولين والالفيولين بي. وهنشوف ان الاختلاف الوحيد فيهم في التركيزات بين المواد وبعضها، واختلاف ان الالفيولين العادي فيه زيت الكافور لكن مش موجود في الالفيولين بي، اما الالفيولين العادي ما فيهوش اليانسون لكن موجود في الالفيولين بي. كده عرفنا الفرق بين الالفيولين العادي والالفيولين بي، وده يستخدم امتى وده يستخدم امتى. تعالوا مع بعض نشوف اخر حاجة معايا في الادوية اللي بنستخدمها لعلاج الكحة الناشفة، السابوزيتريز، وهي الليبوسات. الليبوسات عندي بستخدمها في الاطفال، ويفضل ان انا استخدمها في حالة الطفل من 2 فما اكتر عشان ما تعملوش اي التهابات ولا تعمل له اي مشاكل. من اشهر الامثله الموجوده عندي في السوق من ناحيه اللبوسات فهي السيلجون لبوس، وموجود منه الشراب كمان. لكن احنا بنتكلم عن اللبوسات فهنشوف السيلجون لبوس، وده بنستخدمه في حاله الدراي كف، والجرعه بتاعته بتكون لبوستين او 3 خلال اليوم على حسب قوه وشده الكحه. طبعا الشهير المنتشر بكثره واللي بيستخدم على الفاضي والمليان في كل حاجه وهو الريكتوبليكسيل لبوس. الريكتوبليكسيل عندي بيستخدم في حاله البرودكتيف كف بس، يعني لو جالك شخص بيشتكي من كحه ناشفه ما تطلعلوش الريكتوبليكسيل، طلع له السيلجون. لكن لو جاي بيقول لك كحه ببلغم فافضل حاجه ليها تكون الريكتوبليكسيل. وكمان بيستخدم في حالات البرد، يعني لو شخص او طفل صغير اكتر من 2 بيعاني من برد فالريكتوبليكسيل فعال جدا معاه لاحتوائه على مادة الباراسيتامول. الدوز بتاعة الريكتوبليكسيل بتكون لبوستين او 3 برضو في اليوم. في معلومة لطيفة خالص عن الريكتوبليكسيل، وهو ان اللبوسة الواحدة من الريكتوبليكسيل بتساوي 10 ملي من دواء اوبليكس، طبعا اللي كلنا عارفينه وناس كتيرة او الشعب المصري كله بيستخدمه. وطبعا لو قاعد في صيدلية هتلاقي الشخص داخل بيقول لك عاوز الدواء ابو معلقة خضراء،
وده شكل علبة الأوبليكس، ودي المعلقة الخضراء اللي الناس كلها بتتكلم عنها. لحد هنا نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. يا رب تكونوا استفدتوا، يا رب أكون قدرت أوصل لكم المعلومة بصورة كفاية. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتقولوا رأيكم في كومنت. كنت معكم عبد الرحمن حسني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.